Salam alaikum azulfillah, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que tout le monde va bien. D'avance, donc نتمنى لكم العام هذا 2021 ان شاء الله يكون عام سعيد ويكون عام جديد على بلادنا و beaucoup de stabilité à notre pays inchallah. Où je vous souhaite une très bonne santé pour l'année اللي راهي جايه هذه وكما يقول لكم وربي يحفظنا من الكورونا ويحفظ بلادنا اون ريغل جينيرال والامه المسلمه يعني dans l'ensemble. La vidéo هذه تاع اليوم صافي مده ما درت لكمش une vidéo. J'ai lancé une qui va arriver juste avant celle-là. Donc على بالكم les congés وبنادم se déplace واشياء يعني من هذا القبيل, c'est un peu compliqué de trouver un créneau باش نكومونيكي معكم. Donc il y a beaucoup d'abonnés quand j'ai fait les deux dernières publications satiriques هذوك si on peut dire, قالوا لي توحشناك صافي longtemps ما سمعناكش et tout. Donc vous inquiétez pas, la belle Algérie est toujours là, toujours avec vous. قلت لكم le jour où je fermerai cette chaîne, ça sera le jour où mon propre ultimatum يعني اللي يخصني انا شخصيا s'arrêtera. C'est-à-dire نهار اللي نشوف باللي القادوس تاع الغاز كمل, نهار اللي نشوف باللي الخدامين شكوبيستانيين مازالهم يدخلوا لبلادنا عادي بسون فيزا et ils font ce qu'ils veulent. Le problème ماشي الدخول, المشكل سي العمل والشغل sans aucune autorisation. هذه النقطة الثانية. والنقطة الثالثة هي النقطة نتاع la sécurisation de nos frontières والدخول للجزائر لازم يكون ريغلومونتي بالفيزا. ça marche خوتي كيما دار حسن دو unilatéralement نهار لي شيف entre guillemets soi-disant une pseudo menace جايه من الجزائر قال لك الفيزا. حنا من حقنا on voit باللي كاين دي menaces من بلدان الجوار بالاخص الصهاينه والتصهين والتطبيع في بلاد المجاوره لنا اللي الشعب تاعها جو بريسيس تو سي سيتويان ميم لي سيتويان شكوبيستانيين اللي عايشين في اسرائيل ودايين الجنسيه الاسرائيليه. على بالكم الباسبور شكوبيستاني ميم تبدل الجنسيه ما تنحيش تقعد مجنس. دونك عندهم 800 ألف من بينهم الالاف يقدروا يدخلوا الجزائر ديسكريتمون سون فيزا. 3 شهور يدور يدير لك ريزو جديد, يدير لك علاقات جدد, يجند لك الناس, يدير عملاء, يدير لك بوكو دو شوز. بلبله كبيره في بلادك. ديجا حنايا ما فريناهاش مع الجزائريين دو سوش اللي راهم دايرين لنا مشاكل ودايرين لنا تصعيد ودايرين لنا كومبلوات. الوغ ايماجينيفو مع المصهينين الشكوبيستانيين, سادي عندهم دوبلو كاسكيت. الصهاينه ما يحبوكش والشكوبيستانيين ما يحبوكش ابار الاحرار فيهم اللي اكزيستيو. والحمد لله كيما يقول لكم يا توجور اون اكسبسيون كي كونفيرم لا ريغل. سينون ما تكونش ليكسبسيون توت ريغل سيونتيفيك ولا ريغل خلقها ربي في الطبيعه هذه ما تمشيش. سا مارش. هذه النقطه يعني لازم تفهموها. نهار هذاك هو النهار اللي تحبس لاشين. نحبس لاشين باسكو جيستيم كو الخدمه اللي راني ندير فيها نو سيغ ريان. لو بوت دو ما شين هذا هو لي دو بوت برينسيبو. ونهار اللي هاد لي بوت لي 3 بوت نلحقوا لهم اون اون بارلورا اذا كملت القناه. vous allez me dire effectivement qu'on se sent plus serein et plus en sécurité في بلادنا. d'accord parce que الحدود ولات هيرميتيك او كونت غوت او كا بار كا. ما نقطعوش صلة الرحم وما نقطعوش العلاقات العائلية للناس, بصح باش تجي تخدم ترفد الاورو وتروح باش يجوا المصهينين والصهاينة يدخلوا عندي البلاد داخلين خارجين كما يحبوا سون كونترول. جو نون فو با, جو نون فو با. انت جزائري, انت جزائري عندك جنسية واحدة أخرى, عندك جنسية بلج ولا جنسية سويسرية ولا ابارتيغ دو مومون عندك دي غاسين الجيريان واسمك معرب تدخل اسرائيل ما تدخلش هاك برك. باسكو على بالهم يقول لك كابابل يجي يدير لنا شبكه, يدير لنا تعامل, يدير لنا مشاكل في بلادنا. كيفاش هو يدخل لك لبلادك 3 شهور بلا كونترول؟ هذه مي سي با بوسيبل. سو ني با بوسيبل. ستادير سي او دولا دو لا ريسيبروسيتي. كاين لا ريسيبروسيتي وكاين ما نقبلوش حنايا. ما نقبلوش يدخل لك لبلادك يدير لك شبكه عملاء عندهم هما الدراهم ولي مويان تكنيك اي فينونسيي بور لو فير, يتجند لك جزائريين. كاين جزائريين ما عندهمش
يدخل لي بروميلو يقول له نعطيك 1000 يورو في الشهر ودير لي هاي لا ميسيون تاعك. كابابل يلقى انسان، كابابل يلقى انسان ماشي او دولا دو الوطنيه ولا يحب البلاد، ولا كابابل يلقى انسان يقول لك انايا باغ مونك دو مويان ما عنديش. جا الانسان هذا وليت معاه نربح 12000 يورو في العام، راني لاباس بيا، ينعلبوها كاع. يقول لك انايا واش هو يطلب؟ هو يطلب مني ندير كاميرا من ولا نتجسس على نتجسس وخلاص. دونك كاين هذا لو ريسك هذايا، لو ريسك سا مارش حبابنا. دونك الفيديو تاع اليوم، الفيديو تاع اليوم نهضروا على لو دونك لو سوجي دو روتور دو بريزيدون و لو سوجي تاع لو روتور تاع نزار و لو très prochain retour تاع توفيق. quand je dis retour ماشي le retour sur la scène politique ou la scène médiatique ou la scène de ou la chaîne des décisions في بلادنا. لازم الناس تفرق هذه النقاط. نهضروا على لي سوجي. نبداو بالرئيس تاعنا تبون عبد المجيد تبون. ولا الحمد لله كانت الابواق هذوك والناس والخونه والعملاء والمشريين والمصهينين يعني وعملاء المخزن في الخارج رانا نعرفوهم. ليستا اللي كاين واحد اون ديزان دو بيرسون معروفين اللي ينشطوا سور لي ميديا سوشيال ميديا، راكم تعرفوهم سون ريبيتي لور نو. الناس هذوما كانوا يقولوا باللي تبون راهو في مصلحه حفظ الجثث، الى لا مورك سيرفيس مورتوير. جماعه منهم يقول لك باللي كاع اونديكابا كاع ما يقدرش يبوجي، دونك اون ولا اون فا فار اون سيتوياسيون دو بوتفليقه بيس. بعض منهم قال لك مات يا لونطون وخباوه هنا، سي دي فيديو تروكي. كاين اللي قال لك هذا لوجيسيال صحيح، لوجيسيال جديد دو مونتاج فيديو، سيتادير الكور ماشي تبون والفاكوره تبون. وكاين مام منهم اللي قال لك باللي عاودوا له بياسات لداخل ماشي دوريجين، سيتادير ولا سيبورغ ولا تبوناتور كيما درت لكم في لا une des dernières publications satirique bien sûr. J'espère que vous l'avez pris dans le sens qui m'est comme humoristique تاع لو ميساج هذايا. انا واش حبيت نقول باللي بلوس كتبون هذا ولا سيبورغ، ستادي ولا ما يموتش ما يفناش، استغفر الله يا ربي. على كل حال دوك راهو ولا ويقعركم، ولا باش يقعركم باش يتفاهم معاكم. دوك هذه ما تخدمش مصالحكم، سا ماش حبابنا. دوك النقطه هذه نتفاهموها. البريزيدون تاعنا ولا نزيد نذكر اذا باسكو يعني لا سيتوياسيون و لامباكت تاع لو فيروس كورونا في لا فاريونت في تري فيرولونت تاعو اللي قاستو. قلت لكم كاين بليزيور فاريونت و يا يو دي 21000 ميوتاسيون. Ça marche. راهم ديكوفراو باغ اكزومبل اون نوفيل سوش انكور تري فيرولونت ان انجلتير اللي عاود دخلت اللي سور لو سول اوروبيان اوسي. دونك كاين ديفيرونت فاريونت و ديفيرونت سوش. لا سوش اللي قاست تبون est très virulente. Vu son âge, vu le fait qu'il soit fumeur, مدخن، ما تسهل automatiquement, c'est-à-dire tu reprends tes capacités neurologiques ou tes capacités respiratoires normales. Déjà que tu es fumeur ou vieux, déjà tu respires anormalement, c'est-à-dire le pourcentage de fonctionnement normal تاع لي بومون تاعك ناقص. زيد لها الكورونا اللي ياتاكي السيستم ريسبيراتوار السيستم نيورولوجيك، هذه حاجه باينه كو تزيد تهلك بلوس. دونك اذا تبون الرئيس تاعنا راهو قادر ياخذ المهمه هذه، يعني كيما يقول لكم لو بلان اكزercice دو سيت فونكسيون، يا با دو بروبليم، يا با دو بروبليم، سا مارش. البريزيدون الامريكي ولا تشفاولو سيتي ريشارد نيكسون الله اعلم، اذا ما خفتش نكذب والله غير اذا ما خفتش نكذب صحوني، كان اون شيز رولونت، اون شيز رولونت. هو اللي نيغوسيا لا سورتي تاع لا دوزيام غير مونديال واشياء بلا القابل، ودار حوايج يعني لبلادو، خدم بلادو عادي. بريزيدون اونديكابي اون شيز رولونت ماشي المشكل، بصح انا نهضر على لي كاباسيتي يعني سيريبرال، لي كاباسيتي مونتال، لي كاباسيتي فيزيك. تقدر تكون في شيز رولونت بصح تو تو ديبلاس، بصح تقدر تروح الاجتماعات، تحضر اجتماعات، تبوجي و تو فا ميم سور لو تيران. الامريكان وما ادراك وكان عندهم بريزيدون اون شيز رولونت دار موندا تاع 5 سنين وخدم بلادو، سا مارش. نورمالمون سي نيكسون، اذا ما خفتش نكذب، اذا ما خفتش نكذب، بالك راني غلط صحوني الله يجازيكم، سا مارش. دونك باش الميساج يكون كلير، مانيش نهضر على لو فات دوك انسان ما يمشيش
اللي اون شيز رولونت بصح هو يديبلاسي روحو ويقدر يبوجي اجتماعاته منا. دوك الانسان هذا نرموه في الزبل. انا جي دي كوليك تاوعي اونديكابي ويخدموا ويديروا المهمه تاعهم بلينومون. داكور بلينومون باسكو سي اون فونكسيون كي دوموند كيما يقول لكم اون بريزونس فيزيك، تكون حاضر فيزيكمون كو تو سوا اسي ولا دوبو، ولازم لها بالاخص تكون عندك المعنويات العقليه تاعك تفونكسيوني. هذا ما كان. اذا شفنا باللي لامباكت تاع الكورونا يعني على لا موبيليتي تاعو وعنده تريتمون تري لور وقاست له كيما يقول لكم اجزاء اخرى من لو كور، سي سكون سويت با، حنا نتمناو لو كونترير. تبون الحمد لله ولا يسيني قانون الماليه هذايا، ابارتيغ دو مون يسيني قانون الماليه يوجد لنا عنده لو طون بليزيور موا يوجد لنا انتخابات رئاسيه مسبقه اون باراليل مع انتخابات كما يقول لكم ليجيسلاتيف مسبقه. غادي نعاودو ننتخبوا كلش من دار وجديد، وكل واحد فيهم يورينا عرض كتافو. هاد الناس اللي راهم يقول لك وي ويتنحاو كاع، يا سيدي ها تبون اذا راهو قادر يكونتينيو سا فونكسيون ويدير لنا انتخابات ان فوت ليجيسلاتيف، ان فوت كونتونال، ان فوت تو سكو فو فولي، يعني جديد باش نعينوا نواب جدد، نعينوا دي مير جدد، نعينوا مجالس ولائيه جدد، نعاودوا كاع ان اسينيسمون دو ليشيل دو لا ديسيزيون بوليتيك في بلادنا. داكو حبابنا، اذا ما يعني اذا راهو قادر يقعد بريزيدون ونبدلوا كاع المنظومه السياسيه. اذا ما راهوش قادر نبدلوا المنظومه السياسيه ونبدلوا بريزيدون، نبدلوه نفوطيو عليه. واللي راهو قادر كابابل شقاه يسو بريزونط ا سيت فونكسيون يسو بريزونط، اللي راهو كابابل يسو بريزونط بويسك هاد الناس راهم يقولوا لنا وعندنا دي تيت دافيش وعندنا الناس ومنا يقدروا. بريزونط توا، اروح قدم نفسك يا زيطوط يا زيطوط. اذا راك راجل روح دوموندي الباسبور الجيريان تاعك اللي رفضته، اللي بروبوزاوه لك باسكو مرتك وولادك عندهم ويهبطوا للبلاد كل عام. اذا راك قادر روح للكونسولا ريكلامي الباسبور تاعك يعطوه لك باسبور الجيريان. اهبط للجزائر تنازل على الجنسيه وقدم روحك كرئيس، ماشي انت في لونجلتير سيتويان اونغلي اكسكلوزيف ما عندكش الجنسيه الجزائريه والباسبور الجيريان حاب تولي بريزيدون. سو ني با بوسيبل، سو ني با بوسيبل. يعني اشوازير اونتر توا ولا نوتر سيتويان اونغلي بلو كومبيتون، نعاود ندي واحد اخر، ندي ريشار ولا ندي ماش عارف انا، ولا ندي جون ان اونغلي هكذايا بلو كومبيتون. انت راك سيتويان اونغلي ما راكش جزائري. نحبوا المازدا قضايا تاع السليب والسترينغات يولي بريزيدون. شكون راكم حابين؟ غاني مهدي خوه ارهابي والعائله داخله في الارهاب وخدمت في الارهاب. كلون واش قالوا في الجورنال تولي بريزيدون؟ رشيد نكاز نو، مشكوك في امره مالغري كو فوالا. كاين حوايج اخرين ندير لكم اذا كتب ربي فيديو نعاودو نجبدوا القضيه تاع نكاز، بصح مشكوك في امره. داكو خوتي. دو كاين هاد الناس اللي راهم يقول لك باللي التغيير، بصح جيبوا لنا دي تيت دافيش، قدموا ناس اللي راهم في البلاد اللي يبانوا لكم صالحين ويبانوا لكم يعني دون فوتر لين بوليتيك ولا لين دو كوندويت بوليتيك. افونسي وقولوا حنايا رانا مأيدين فلان. وين راه المشكل؟ بصح ما تقدرش زيطوط، ما يقدرش غني ما يقدرش باسكو لو امبيسيون بروبر هو يولي بريزيدون. ما يقدرش يقول لك انايا نفوض فلان تال جون الجيريان عنده 45 ans تري كومبيتون، انسان قاري وفاهم ويعرف العقليه الجزائريه والمسار السياسي في الجزائر وريبريزونتي بيان. ما يقدرش يبو با ساليني ديغيغ لوي، لازم هو شاف. عندنا مشكل مع الكرسي كساسوا في المعارضه ولا لي ديسيدور تو سكو فو فولي. دوك نتوما تسبوا فيهم تقول لهم ما يروحوش، بصح كريم طابو كما قال لي واحد، قال لي لا خرج من ما خرجش من اف اف. شكون عينوا على تاج اف اف اس؟ في البدايه كان اف اف اس، كان اف اف اس كريم طابو. شكون عينو الداحو، عينو كما يقولوا له الله يرحمه الدا حسين هيت احمد. تليفون لوزان الو دايا ديروا ما كان لا فوت لا فوتا مان لوفي ولا يحزنون. ادخل الاف اف اس، حب يدير الحكمه نهار اللي شافها حماضت عليه في الاف اف اس، حب يدير سيستيم نتاع افلان ار ان دي، الار ان دي اللي خرج من الافلان
سورتو لي جون ما يعرفوش القضيه هذه. الار ان دي كيفاش خرج الار ان دي؟ نعاودو نزيدو ندير لكم فيديو نعاود نكسبليكي لكم كيفاش خرج الار ان دي. الار ان دي سي لي زونسيان تاع الاف ال ان، باش كي شافوا المصداقيه تاع الاف ال ان بدات تنقص، لا بوبولاريتي تاعو بدات تنقص، قال لك نديرو حزب جديد زعما بوجوه جديده، بوجوه جديده، زعما هو كيما يقول لكم شغل زعما دي نوفيل فيغور، نبيعو زعما ديسكور جديد. الوغ كو الناس اللي كانت تعرف السياسه في الوقت على بالها بلي الاف ال ان ولد الار ان دي، مولود الار ان دي، قسمها واحد وكلات ايفيكتيمون كلات، داروا هذيك لا، داروا هاد لا تكنيك ومشات الار ان دي دار بوفوار وخدم في التسعينات وعلى بالكم صرا ما صرا. دوك ايتها واسمو كيفاش يعيطوا له كريم طابو، هذا حب يدير، قال لهم شغل نقعدوا، جبد مع جماعه من الاف اف اس، قال لك نعاودوا نديروا زعما حزب، بصح لا لين اديتوريال ولا لين ايديولوجيك والاشياء الاخرى تابعه الاف اف اس، عقليه اف اف اس، كان قادر يقعد في راس الاف اف اس وما يبوجيش. دوك ما تخلطوش اف اف اس ولا الحزب تاع كريم طابو قسمها واحد، الار ان دي والاف ان قسمهم واحد، داكوغ، قسمهم واحد. الناس اللي تعرف السياسه فهمت الميساج تاعي. سي دي بارتي بيس، سي لو ميم بارتي، لي ميم بيرسون الداخل، لا ميم ايديولوجي بيس، قال لك نبدلوا باش نديروا فصاد جديده للشعب. هذا ما كان. دوك هذه حشيها البيبيض، ما تحشيها ليش ليا. دوك فيما يخص العوده تاع خالد النزار، خالد النزار على بالكم لا كوت دو بوبولاريتي تاع خالد النزار الا توجور ايتي باس. وعلاه لا تي توجور، وعلاه توجور لا ايتي باس. انا يعني نقول لكم واش يعني واش نظن، ونقول لكم كانسان اللي عاش الثمانينات وعاش التسعينات، نعرف ماشي حكاولي ولا واش كنت نشوف لي روبورتاج ولا عشتهم، يعني هذوك المراحل عشتهم. النزار بار سا فونكسيون ولا التوفيق بار سا فونكسيون ما يقدرش يكون محبوب. سي دي فونكسيون هادوما حاشاكم دو ميرد. كما كان يقول لي واحد الانسان حكيم واحد الوقت الله يذكره بالخير، قال لي يا دي فونكسيون دو ميرد. لا فونكسيون هذيك الناس يتكرهك اوتوماتيكمون. قال لي مي ولكن فو بيان كو كالكان لو فاس. نعطي لكم ان اكزومبل باش تفهموني. لا فونكسيون تاع ويسي جوستيس، الويسي جوستيس واش يدير من المهام تاعو؟ يخرج الناس اللي ما خلصوش، مثلا ما خلصوش كريه، يحوزهم برا. دي فوا انت تجوز تشوف لا سيتواسيون ديك دراماتيك، تشوف دراري برا بهم قشهم برا، يقول لك الويسي خرجنا، كنا هنايا وما اون في بلو لي مويان ولا صرا لنا مشكل فينونسي ما قدرناش نخلصوا، جا حاوزهم طبق القانون. بصح انت كشخص بعيد هاك لافير تقول والله شوف شماته هذا ماشي حق عليه وعلاه قاسوهم برا. لويسي جوستيس واش يدير؟ تو برون ان كريدي، تدي كريدي وما تخلص، يجي ينحي لك الطوموبيل تاعك وينحي لك التلفزيون تاعك اللي ديتها باغ كريدي. خاوتي لويسي جوستيس واش يدير؟ شركه ما نباي با باسكو الا با يو لي مويان دو كيما يقول لكم دو بايي، يجي ينحي لهم الماتيريال والخدامين برا. دونك سي اون فونكسيون حاجاكم دو ميرد، ماشي حقره، صدير تطبيق القانون وتبان لك انت حقره. دونك اوتوماتيكمون تشوفها فونكسيون دو ميرد. كاين الناس باغ برانسيب يقول لك انا الويسي ما نقدرش نديرها. دونك خالد النزار وتوفيق كانوا في دي فونكسيون سيميلير سي اون بو، يعني لي كيما يقول لكم اذا نقدروا نشبهوا الوضعيه هذه، صدير سي اون فونكسيون تاع خرا حاشاك وحاشا قدرك. كان لازم يخدموا في هذيك المهمات القادره، وكانوا لازم لهم يخدموا في مرحله صعيبه بزاف لبلادنا، ويفالي كي برين دي ديسيزيون كيما يقول لكم دراستيك، و اوتوماتيكمون دي ديسيزيون دراستيك envers la sécurité d'une nation تبروفوكي لك خاوتي واش تبروفوليك دي ديغا كولاتيرو، سيتادير مسكين انسان اللي بعيد شويه على القضيه هذه كابابل يخلص لي بو كاسي بور لي زوتر. داكور، دوك ندير لكم لو دوزيام فولي نكملوا هاد لا ديسكوسيون. اسمحوا لي، السلام عليكم.